प्रोग्राम का आगाज तलावत कलाम पाक तो करने तलावत कलाम पाक वास्ते दावा देंगा कारी उल कुर्रा जीनतुल कुर्रा कारी अब्दुल कदूस साहब माइक ते आउण तलावत कलाम पाक सुनाउण हजरत मौलाना कारी अब्दुल कदूस साहब। कैमरा इत्थे घुमा दो ऐरो घुमा दो कोई नहीं चलो के चल गए أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب